رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله مولانا العلي العظيم. اليوم وبدعوة كريمة من بيت شباب المدير الأخلاق إخواننا الأعزاء أحد حمايل الكلابيين، اجتمعت عمداء وشيوخ عشيرة الكلابيين في هذا البيت الشريف في التداول والتباحث في الأمور السياسية والمخاوف السياسي الذي يعيشه بلدنا في الوقت الحاضر، ويجمع كافة أطياف الحضور وبشكل مطلق على تأييد ثورة عاشوراء، ثورة الإصلاح، وحسب المبادئ التي تبناها سماحة السيد مقتدى الصدر حفظه الله في سبيل تخليص البلد من الفساد والمفسدين والخروج به إلى بر الأمان إلى حيث الازدهار والأمانة والعمل الجاد في بناء هذا البلد. ندعو من الله العلي القدير أن يوفق الجميع وأن ينصرهم في دعواهم هذه، وأن يسدد سماحة السيد مقتدى الصدر في عمله الجاد في سبيل إنقاذ العراق. وكل المجتمعون الآن على رغبة الاستعداد للتوجه ومناصرة الثوار في المنطقة الخضراء وفي بناية مجلس النواب، وإن شاء الله خلال قليل راح نتجه لتأييدنا المطلق وتأكيد تأييداتنا السابقة. احنا أيدنا الوالد حجي سلمان أبو جزرة رئيس عشائر الكلابيين في النجف والفرات الأوسط، أيد ثورة الإصلاح من أول ساعات انطلاقها. والآن كل عمامنا الكلابيين كل بالمحمودية وبالكوت وبابل وجبلة، كل أطيافها كل تعددياتها السياسية تأييد ثورة الإصلاح وتأييد سماحة مقتدى الصدر في المطالب الحقة، المطالب الشريفة، المطالب التي تسعو إلى إنقاذ العراقيين وتخليصهم من الزمرة الفاسدة التي ربطت على قلوبهم وعلى أنفاس هذا البلد الكبير العظيم لمدة 18 سنة. نسأل من الله التوفيق ونعيدها ونقولها على مر التاريخ لكل ظالم ولكل فاسد: هيهات من الذل، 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 هيهات من الذل. نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق. كلا كلا للفاسد، كلا كلا للفاسد، كلا كلا للفاسد، كلا كلا للفاسد، كلا كلا للفاسد. نعم نعم مقتدى، نعم نعم مقتدى، نعم نعم مقتدى، نعم نعم مقتدى. أشكر الحاج الشيخ أحمد كلاخ على دعوته لنا على مجلس عزاء حسيني في هذا اليوم، وتطرق الموضوع إلى الوضع السياسي. فالممكن السماح لي لبعض الكلمات التي كتبتها في قلمي إذا سمحتم بي أن أقرأها على مسامعكم. شرف. بسم الله الرحمن الرحيم. تلبية النداء سماحة السيد القائد مقتدى الصدر عزه الله باسم قبيلة الكلابيين، وأنا أتكلم بخصوص عشيرة المناجم قبيلة الكلابيين عامة. نعلن دعمنا وإسنادنا للتظاهرات السلمية لثورة عاشوراء من أجل طرد الفاسدين والخونة والسراق الذين سرقوا قوت الشعب وأرادوا الذيل منه والدمار في البلد. فلا بد من إحقاق الحق الذي يذكرنا بقول سيد الشهداء في يوم عاشوراء: إني ما خرجت أشرا ولا بطرا، وإنما خرجت من أجل إصلاح أمة جدي رسول الله. فاليوم التاريخ يعيد نفسه بخروج السيد القائد مقتدى الصدر حفيد الإمام الحسين ومواليه، كما خرج سيد الشهداء ضد الكفر والانحراف. فلا بد على الجميع المساندة والخروج والمشاركة لثورة عاشوراء.
وليعلم الجميع من خلال حكم دام 20 عاما لم يحصل إلى الدمار من انهيار الزراعة وتفليش المصانع وسوء التعليم وكثرة البطالة والفقر وكثير من السلبيات التي لحقت بهذا البلد من وراء الحكام الذين جاءوا على ظهر الدبابات المحتلة. فيجب التوجه إلى إعلان حكومة عراقية مبنية على العدل والكفاءة والنزاهة من أجل إنصاف الشعب المظلوم الذي لا زال يعاني من الظلم والتهميش بسبب الأحزاب الفاسدة من أبسط حقوقه. فيجب الوقوف والمساندة مع السيد القائد بثورة عاشوراء الذي تنازل عن أكبر كتلة الذي يتحسر البعض على مقعد واحد، كل هذا من أجل الشعب. إن السيد القائد هذه أول من وقف ضد الأمريكان وضد كتابة الدستور وضد ترشيح من أتى على ظهر الدبابة المحتلة. السيد القائد أول من دافع عن حرم أمير المؤمنين، وأول من وقف مع أخوتنا السنة ونبذ الطائفية، وأول من دافع عن الأقليات وضد القرارات الخارجية ورفض التبعية وضحى بسلطة من أجل الشعب. هو السيد القائد حفيد الإمام الحسين. فاليوم التاريخ يعيد نفسه، فلا يبقى متفرجين. لذلك أدعو أخواننا شيوخ العشائر وأبناء المجتمع العراقي كافة لمناصرة ثورة عاشوراء والوقوف وقفة رجل واحد مع حفيد الإمام الحسين ضد أعوان يزيد لعنة الله عليه الذين أفسدوا الدين بأموالهم. فيجب الوقوف مع العراق وشعبه لأنها فرصة تاريخية لا تعوض من أجل نصرة العراق والخلاص من الفاسدين. والله ولي التوفيق. الحاج حمزة كاظم الديوي، قبيلة كلابين. كلا للفساد، كلا للفساد. نعم للعراق، نعم للعراق، نعم للعراق، نعم للعراق. نعاهد السيد القائد مقتدى الصدر، نحن عشيرة بني كلاب يد بيد حتى الموت، ها نموت ونحيا، ها نموت ونحيا، ما نتنازل والعباس نموت ونحيا، ما نتنازل والعباس نموت ونحيا، ما نتنازل والعباس نموت ونحيا. ها طارش قل للسيد، ها طارش قل للسيد، كل شلاب يا طارش قل للسيد، كل شلاب يا طارش قل للسيد، كل شلاب يا طارش قل للسيد. يا أجد العراق الما يهاب الموت، يا أجد العراق الما يهاب الموت. سيد مقتدى يفوت على المنايا وما يهاب الموت. طارش قل للسيد ذول جلابيين، الطارش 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 قل للسيد ذول جلابيين. نحن أبناء عشائر الكلابيين من جميع العراق، من النجف الأشرف ومحافظة واصل والعاصمة بغداد الحبيبة وجميع المحافظات نساند السيد القائد مقتدى الصدر بثورة الإصلاح. كانت لنا مواقف من 2003 إلى اليوم، والمواقف نحددها. نحن أبناء عشائر الكلابيين أول ما حاربت الإرهاب، والإرهاب ولد أمريكا المدلل وكان مرديا من قبل الأحزاب. إن الأحزاب بالعراق افسدت بالأرض وبالعراق، فإحنا لازم نتصدى أبناء العشائر ونسند القائد مقتدى الصدر للإصلاح. إحنا لا هذا البرلمان نقبل به ولا نقبل في مجالس المحافظات ومجالس البلدية. من 2003 إحنا كانت لنا وقفات ضد مجالس البلدية لأن افسدت بالأرض، وضد مجالس محافظات ضد المحافظين. واليوم احنا ننتقل إلى العاصمة بغداد نساهم مع الخط الصدر الوطني. اليوم محافظاتنا تعبانة،
اليوم طرق ما عندنا، كهرباء ما عندنا، مي ما عندنا. عم الناس تبكي، ناس عملاء، ناس دمروا البلد، ناس باقوا البلد، حطمونا. احنا لازم ندعم القائد السيد مقتدى الصدر لثورة الاصلاح ونريد التغيير. احنا اليوم نريد التغيير، التغيير يجي من بابة المؤسسة التشريعية والتنفيذية هي البرلمان العراقي. والسيد بالنسبة قدم تضحية 73 مقعد لأن ما راد يحط ايده بيد الاحزاب وبيد الفساد. الصلاة والسلام عليك الامام الحسين قال اليزيد قال له مثلي لا بايع مثلك. فالسيد مقتدى الصدر لا يبايع الاحزاب والفسدة والباعوا العراق ويفسدوا بالارض. فاحنا عشائر الكلابيين قلبا وقالبا مع السيد مقتدى الصدر للاصلاح. الشيخ احمد سلمان عبد الله الجراح وتشرف بنا. نعم بالسيد القائد، نعم بالسيد القائد، نعم بالسيد القائد، نعم. في هذا المقام في بيت الشهداء والتضحية بيت كلاخ وبكل عناوين الكلابيين من الخمس عشائر المعروفة تأييد راعي الإصلاح السيد القائد مقتدى الصدر أعزه الله ورعاه، الذي يسعى لإنقاذ العراق من الفساد والتبعية وسطوة الميليشيات. أول شيء عشير قبل لا السيد يوجه لله العشائر هو شيخ سلمان وأبو قل للسيد كل كلاب ويا طارس قل للسيد كل كلاب ويا طارس قل للسيد كل كلاب ويا طارس قل للسيد صوت ناصي صوت ناصي قل للسيد كل كلاب ويا طارس قل للسيد كل كلاب ويا طارس قل للسيد هات طارس قل للسيد هات طارس قل للسيد دول كلابيين الطارس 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 قل للسيد. يلا غاتي فيديو على